مستحيل تكون بني آدم. أنا إنسان مقهور ورجال مجروح. هذا البيت كان إلنا، إلنا وبس. رحت جبت وحدة تانية يا تافه. أنت بالذات ما بحق لك تحكي هالشي، عم تنتقمي مني عن طريق عمي. عينك كنت عينك. قلت لك خلينا نترك كل شيء ونروح، ما رضيت. ايه طبعا طبعا، امتى ما بدك منروح وامتى ما بدك منجي، ولازم نمشي حسب رأي حضرتك وبس. لا تحاول تغطي ضعفك يا جبان، انت مسترجل وما رح تسترجي بحياتك. هيك رأيك؟ مهند انت واحد جبان، وهلا عم تتخبى ورا علاقاتك السخيفة، بس كل شيء مكشوف والحق علي اللي صدقتك من البداية. انت واحد حقير وتافه وانا رح خليك تندم. بكفي. ناديتوا لي شيء؟ سمر، ايه بس دقيقة، اعطيني وقت، مو حابب اخسرك. خسرتني من زمان، روح ارجع لعند حبيبة القلب احسن ما تقعد تبكي. صباح الخير. صباح النور، ارجع لورا من فضلك. طيب. لوين؟ روح دغري على الكورنيش لو سمحت. ماشي.